ولدتني أمي في تاريخ 4/2/1949 في مدينة يعرف العالم كله عبق عطر وردها وردة دمشق. قتلوها، سمموا أراضيها سوريا في بحر دماء، وكثير هم الشهداء. فجروا بالقنابل الحب، تمزقت أجسادهم العشاق. لماذا طفأت أحلامكم؟ الدبابة، صاروخ، هدايا عنترة، سفاحكم ابن الأسد. الزبداني حولوها لقلعة حرب، حرقوا تفاحها وناسها، حرقوا الأشياء، البيوت والأرض، دنسوا سوريا. موائدهم أبشع من آكل البشر. 40 سنة زرعت أشجار الخوف، سوريا تدمى. إبراهيم عثمان قتلوه طبيب الثورة. أين زنوبيا؟ قمر دم، نجوم يقتل ضوءها. أرمينا لم تعد تغني، قطعوا لسانها وباعوها. النقمة والحقد بنفوسهم. باب عمرو وحمزة وقاشوش لا يزال يغني سوريا الحرية.